Aujourd'hui c'est le jour J. لا ما غاديش نتزوج. Ça fait longtemps انا كنفكر في هاد لا ديسيزيون واخيرا جا النهار اللي غادي نديرها فيها. كوكو يوتيوب فاميلي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيسبر كو vous allez bien. بدا واحد الحاجه انا فرحانه نبارطاجي معكم. الحمد لله بلي لا فامي ديالنا غدا وكتكبر، لي كومونتير غاديين كيتزادوا، لي زابوني غاديين كيتزادوا الحمد لله. شي حاجه اللي هي زوينه، تقريبا بريسك شهر بحال هكاك ما بارطاجيت حتى شي حاجه، ولكن الحمد لله لاشين ما وقفتش، بقات غدا وهي خدامه، وهذا دليل على ان لاشين يعني كتعجب الناس الحمد لله. قدرت ندخل ولو غير شويه القلوب ديال الناس. وندوزو ديريكتومون لا فيديو ديال اليوم اللي غادي يكون شويه ماشي شويه بزاف ايموشنيل. مازال ما عرفتش الصراحه ردة الفعل ديالي، ولكن نيشان غادي ندوزو نقولها لكم. نيشان يعني ديريكتومون اليوم غادي نمشي باش نقطع شعري اللي صافي دي زاني وانا كنطول فيه، شعري اللي عطيتو بزاف ديال العمر، شعري اللي عطيتو بزاف ديال الوقت، عطيتو بزاف ديال الاهتمام. كنشري دي برودوي، كنشري زيوت اعشاب، كناكل دي فيتامين باش يكون عندي داك الشعر القوي الزوين. الحمد لله والشكر لله. افكتيفمون الحمد لله شعري زوين وقوي وكيعجبني. ديما تنقولها لصحاباتي ولا للناس اللي كيعرفوني وقرابين ليا، وحتى هنا في لاشين قلتها واحد المره. يعني انا اكثر حاجه كتعجبني في زينب كشكل هو الشعر. اول حاجه هو الشعر. كان عندي شعري هو اغلى ما عندي، ولكن وصل لواحد الوقت اللي بغيت انني نحيد هذاك لو ديتاشمون اللي عندي مع شعري. كنت ديما وانا كنطول شعري كنقطعو ونعاود، يعني كنقطع منه غير شي شويه ونعاود. ديما كان عندي واحد لوبجيكتيف، هو انه شعري يوصل لواحد لابارتي في لو كور ديالي. حشفت نقولها لكم، وافكتيفمون وصل وجربت هذاك الاحساس وصافي قلت نو بركه. وعلاش بغيت نبارطاجي معكم هاد لا فيديو؟ كاينه شي حاجه اللي هي سبيسيال واللي هي الشعر اللي غادي نقطعو، غادي نتبرع به. جا شيرشي بوكو في الانترنت وشفت بزاف ديال لي فيديو، وشفت هذيك الفرحه اللي كتكون عند لي فام النيوتات اللي تيكون فيهم ساكن كانسر وتيبداو يفقدوا الشعر ديالهم، ولا كاين اللي من الاول هي كتقرر انها تمشي تقطع الشعر ديالها، يلاه كتبدا تشوف هكذايا الشعر بدا كيطيح، صافي ما كتقدرش تستحمل وكتمشي وكتقرع الشعر ديالها. فكيخصها بيروك سيومون باش تغطي هذيك القروعيه اللي عندها في الراس. تنقول لهم الله معكم، كوراج اي فوزيت فورت. دابا هاد لابارتي هادي اسبر، دابا هاد لابارتي هادي كامله غادي تكون في الشعر ديال واحد البنيوته اللي مسكينه عندها ان كونسير وكتحاربوا، او موان هاد لابارتي هادي ديال الشعر غادي تخليها تبان في واحد المنظر وفي واحد الشكل اللي هو زوين، وغادي يعطيها الثقه في النفس، يعني يدخلها واحد شويه الفرحه في حياتها. فهذه بحد ذاتها واحد الاحساس اللي هو زوين بزاف. المهم دابا ما غاديش نطول عليكم، غادي نمشيو ديريكتومون للصالون. جايز ما بغيتكمش تشوكاو فوجدوا راسكم. كي جيتكم شعري نو ما نديروش الانرجي نيجاتيف. انا فرحانه بزاف انني اول حاجه بدلت من اللوك ديالي. بزاف قالوا وليتي كتباني صغار، وليتي كتباني جان، خرجتي من الستيل ديالك. كان عندي واحد الستيل بالشعر ديالي ديما يا اما مطلق يا اما كنجمعو كندير لي كود شوفال. دابا كنحس براسي انرجي اخرى،
شي حاجه اللي هي بوزيتيف بزاف، وكنحس براسي خفيفه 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 خفيفه. عرفتي فريمون كان عندي الشعر ثقيل تبارك الله، كان مثقلني فريمون، راه ثقيل كان مثقلني. وحتى هو الكوافور راه ملي قطع ليا لا كوب وسالو بدا كيضرب ليا العرض ديال الشعر، ماشي الطول، كيضرب ليا العرض ديال الشعر باش يجيني خفيف. قال لي تبارك الله راه عندك ثقيل بزاف، ومع هاد لاكوب ما غاديش تجي زوينه الا بقى ثقيل. فبدا كيضرب ليا العرض. حاجه اخرى قبل ما يبداو لي كريتيك، بغيت نقول لكم واحد الحاجه. انا راه فاش ساليت من الصالون راه صايبوا ليا داير جا بحال هكدايا، يعني انا اللي قلت لي بغيتو يجي في الاخر يجي بحال هكدايا ويفي، وكان جا مهزوز. فهو دار لي التقطيعه على اساس انه هذاك الستايل اللي بغيت. فدابا فاش هبط ما صبرش ليا بزاف. انا نورمالمون ما كيصبرش ليا في شعري حتى شي حاجه غير انه كيبقى هكذايا ليس. صافي يعني جاتني لاكوب بحال هكذا، فغادي ندوز بها شي شويه غير باش نحيد شويه داك لو شوك لراسي حتى انايا وحتى لي زوط. غادي نعاود نزيد نقص منه باش نعاود ندير ديك لاكوب اللي بغيت. ما بغيتش من الاول نجي نضرب ديك التقطيعه بحال هكذايا، خفت لا ما يعجبنيش الحال. فداك الشيء علاش قلت ندير غير بحال هكذايا كاري اللي هي تكون شي شويه طويله، ومن بعد عاد شويه شويه نبدا نقص منه. ترى مهم اختي شوفي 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 نتفاهموا على واحد الحاجه. هذا راسي وهذا شعري، ندير فيها اختي اللي بغيت. جيت حتى شي وحده تكتب لي لا علاش كيفاش علاش خسرتي ما خسرتي راسك. و اون بليس دو صا فانا فرحانه بزاف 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 والله. اللي مخليني زعما فرحانه اكثر واللي خلاني نتقبل راسي ونتقبل الفكره هو انه غادي نفرح شي بنيوته ولا شي مراه بهذا الشعر هذا. غادي نفرحها وندخلها شويه ديال الفرحه على قلبها. سي فري كو شي حاجه اللي هي قليله ماشي شي حاجه اللي هي بزاف، ولكن بالنسبه لي انا شعري ففريمون شي حاجه اللي غاليه على قلبي. فهاد لو جيست هذا كيخليني نفرح ونتحمس، وان شاء الله بوكوا با نعاود نربي شعري ونطولو باش نعاود ندير لا ميم شوز. بالنسبه اللي بغات دير بحالي تحمسات وتشجعات وخدات فكره زوينه من هاد لا فيديو وبغات تبرع بالشعر ديالها وكانت كتعيش هنا في ايطالي، انا غادي نشارك معكم لو نون ديال لاسوسياسيون. قلبت بزاف وشفت بزاف ديال لي فيديو وقريت بزاف ديال لي روتور على هاد لاسوسياسيون. يعني ماشي من هذوك النوع اللي لحقا شوف الشعر ناتورال عارفينو سكو ساكوت شعر غالي بزاف، كيتشرى بالثمن وكيتباع بالثمن. فكاينه المافيا ديال هذا الشيء ديال اللي كيجيو بانهم على اساس انهم جمعيات وداك الشيء. فالا كنتو باغيين ديروا لا ميم شوز قلبوا مزيان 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 على لاسوسياسيون، شوفوا دي فيديو بعينيكم، قراو دي روتور لي كومونتير، سولوا مزيان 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 مزيان. بالنسبه لهاد لاسوسياسيون انا نخلي لكم لو نون ديالها هنايا ولا لو سيت ديالها لتحت في الديسكريبشن بوكس. فغدا ان شاء الله غادي نمشي نصيفطوا لهم في لا بوست ونتسنى الايميل ديالهم لي روتور ديالهم مني غادي يوصل لهم الشعر ان شاء الله. وإلا وصلني داك الايميل ولا شي ميساج من عند لا بيرسون اللي غادي تستعمل البيروك، فديك الساعات غادي نبارطاجي معكم شي فيديو ماجي ان شاء الله. يس I did it والله الا فرحانه بزاف. عجبني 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 بزاف. جو سي كو غادي يجيكم لو شوك. الناس اللي تيعرفوني وتيعرفوا شعري يعني شايفيني هكذا عن قرب وتيعرفوا شعري تبارك الله قوي وطويل وديما تيقول لي شعرك زوين شعرك زوين شنو كديري ليه. الوصفه راه بارطاجيتها معكم حتى انا غادي نرجع نعاود نديرها. نخلي لكم لو لين ديال لا فيديو ها هو هنا، دخلوا لي هنا غتلقاو لا فيديو ديال لا روسيت باش كنطول شعري. غادي نرجع حتى انا نبقى نديرها ان شاء الله. غادي نكثر منها ما يبقاش فيكم الحال. الشعر راه غير زغب كيعاود يكبر ما فيها باس نبدلو ستيل مره. الا كنتي حتى انت باغا تبرعي بالشعر ديالك، فاهم حاجه بالنسبه لهاد لاسوسياسيون فطالبين الشعر يكون الطول ديالو 40 سنتيمتر، يكون نقي وسورتو ما يكونش فازق، لحقاش عارفين اذا كان فازق غادي يتجمع فيه بزاف ديال البكتيري. فمن الاحسن يكون ناشف مزيان ويكون نقي ويكون هكذا مضفور، يتشد من الفوق ومن التحت. Voilà. C'est bon, c'est tout. On garde toujours la positivité. نتمنى انكم تكونوا استمتعتوا بلا فيديو ونتلاقاو في فيديو جديده ان شاء الله. تشاو